Yo السلام عليكم l'équipe. اليوم رانا جبنا لكم GTA Online، GTA 5 اونلاين. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لنا j'aime، abonnez باه نلحقوكم les vidéos منا للقدام. الا عجبكم ال genre هذا تاع الفيديو خلوا لنا رايكم في les commentaires باش نعرفوا واش نديرو، est-ce que نكملوا في هذا الطريق ما نكملوش. Sinon كاين des vidéos واحد اخرين راهم في la chaîne تاعي، خصنا برك شوية تاع الدعم، شوية تاع les abonnés، شوية actifs باه نعرفوا رواحنا est-ce que رانا نديرو في حاجة مليحة ماشي حاجة مليحة. بلا بيكم نتوما ما نعرفوش واش نديرو. وراه كاين les jeux خير ربي، ما عندكم غير تشوفوا في la chaîne تاعي وتشوفوا les vidéos اللي راني دايرهم تفهموا. راني داير بزاف les vidéos تاع بزاف تاع les jeux، ماشي غير jeu واحد. L'essentiel pour l'instant كيما راني هكا GTA وكنحوسو على كاش mission نديروها، ان شاء الله يعجبكم الفيديو. Pour l'instant راني solo solitaire. لا كاش mission ولا عندي صحابي نلعب معاهم. L'autre vignoble, un meurtre vignoble. والله راني لونسيت mission تاع قال لك روح قتل واحد في les vignobles هما يصنعوا الشراب. صحاب لي يلعبوا ال RP على بالهم وين جاية. Confirmer les paramètres, jouer solo, oui. Voilà. ال moto تاعي راهي هنا. يلا عليك يلا. Il me faut impérativement une photo du cadavre du juge. Je tiens à l'envoyer à quelqu'un quelques-uns. صح قال لي من قلت له بعث لي تصويرته. هم بعثوني بان نقتل واحد، قالوا لي من تقتل السيد بعث لي تصويرته، قال لي راني باغي نبعثها لوحود. ما كاش مشكل. كاش problème خالي. Déjà غلط في الطريق. مالك تخزر فيا سيدي، راه يخزر فيا. يا حا صار لي problème تاع texture خالي، شي مولف يصرى لي هاد ال problème، c'est bizarre والله. حنا رانا في GTA ما نحترمو الطريق ما والو. يلا راهم يصاوب لي les problèmes تاع les textures ماشي normal، كانوش يصراو لي الجبال كاع نسقطو ضروك. والله نتبع الطريق نجيهم من الباب الواسع. ها accident الاول، ها صوت مليح ولا قلت لك. غادي ندخل لهم من الباب الواسع من الاخر. هم غير هنا الفوق. نسينا نلعبها بال pistolet هاد ال partie هادي. منعت. ها اروح. سيد هرب. سيد والله لا هرب. هرب قارت بيه الهرب. والله الهرب قارت بيه. Oh. الا كنجيب كاش l'auto ولا la moto. L'auto تاعي خليتها من الرول. يا حاوتي انا ما تقوليش هرب لي السيد. نزلت. حاوجي انا ملي كان جات الصح هذه وراك في السبيطار ولا في السم السابعة. وات بعد دس والله لا بعد. بهرب هذا. غفلت قاعد نشوف الخريطة وراس السيد عشيت داير accident مع طوموبيل. راني قريب نلحق. قالوا لي صور. انزل ليه دير لا طونوبيل تاعو. با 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 Accident كاع مكاينش وين درت. خارج مجال التغطية. Perfect. It's a pleasure doing business with you. Ben voilà l'équipe، راني درت فيديو هكا تاع قصرة بيناتنا. الا عجبكم الفيديو ما تنسوش ديروا لنا j'aime، abonnez، خلونا les commentaires ما نعرفوا روحنا شنو نديرو. نقول لكم تشاو الى الحلقة القادمة ان شاء الله.